بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعات اللي هنتطرق إليها بمشيئة الله اللي هو الديد لود واللايف لود والجداول الخاصة بالقيم المتعارف عليها بالديد لود واللايف لود، وبعدين إزاي نعمل كومباينيشن لللود باستعمال طريقتين. الطريقة الأولانية LRFD coefficients، وال LRFD الاختصار بتاع Load Resistance Factor Design. Load Resistance Factor Design احنا بنزود الأحمال وبس في نفس الوقت بنعمل في السترينث بنقلل قيمة التحميل وبنحط معاملات خفض للسترينث زي ما هنشوف مع حضراتكم. ال ASD هي عبارة عن اختصار لكلمة Allowable Strength Design، اللي كانت التعديل بتاع الفاكتور اوف سيفتي. احنا كنا زمان بنستعمل فاكتور اوف سيفتي بتيجي على الاف يلد وتقسم على فاكتور اوف سيفتي وتحسب allowable، فحصل تعديل للطريقه دي واستعملوا الطريقه بتاعت allowable strength design زي ما هنشوف باذن الله. قدام حضراتكم جدول للدنسيتيز، كثافات للمواد المتعارف عليها اللي احنا بنستعملها لحساب الديد لود. فمثلا اول حاجه كول بيت اند تيرف فحم، والوزن بتاع الفحم 20 باوند بير كيوبيك فوت من 20 ل 26. عندنا مثلا الالومنيوم كاست وهامرت من 159 ل 171 باوند بير كيوبيك فوت. انواع مختلفه من المواد، منها الكوبر ومنها الايرن الحديد والليد الرصاص. الحاجات اللي احنا عارفينها مثلا عندنا الكونكريت رينفورسد انش، فده بيقول لك سي مانيفاكتشر، والستون ستراكشرال لايت ويت، والفينيشز بانواع المختلفه، والتشانل سسبندد سيستم، الويت باوند بير سكوير فوت. وبالنسبه للبارتيشنز والدراي وول اللي هي بيبقى فيها ستاد ومحطوط فيها شيتس تستعمل كبارتيشنز وتتميز بخفة الوزن. وهنا الحيطان سواء اللي موجودة بالطوب أو هولو كونكريت بلوك، الفور انش بيساوي 29 باوند بير سكوير فوت. ودي انواع الفينيشز من الترازو، الواحد انش بيساوي 13 باوند بير سكوير فوت، السيراميك 10 باوند بير سكوير فوت. الجدول الثاني السورس بتاعه ASCE American Society of Civil Engineering 02، اللي هو المينيمم يونيفورملي ديستريبيوتد لايف لود ال نوت ال سب نوت اند مينيمم كونسنتريتد لايف لودز. بالنسبه للابارتمنت المساكن اكسس فلور سيستم اوفيس يوسز 50 يقابلها الجزء الاولاني اللي هو باوند بير سكوير فوت، والجزء اللي بين قوسين هو كاتب بيقول لك كيلو نيوتن بير سكوير متر، يعني ال 50 بتناظر 2.4 كيلو نيوتن المتر المسطح. وبالنسبه للاسمبلي اريا اند ثياترز المسارح، الكراسي اللي هي الثابته الفاستند تو فلور المثبته في الارضيات بنلاقي اليونيفورم باوند بير سكوير فوت 60، والمقابل ليها 2.87 من 100 كيلو نيوتن بير سكوير متر. البالكونيز 100 باوند بير سكوير فوت 4.79 كيلو نيوتن للمتر المسطح. وبالنسبه للكوريدورز برضه بيستكمل الجدول 4/10 بيتكلم عن الهوسبيتالز. الاوبريتنج رومز بيبقى 60 باوند بير سكوير فوت و 2.87 كيلو نيوتن للمتر المسطح.
برايفت رومز 40 ب 1.92 وهكذا انواع كثيره من اللايف لود. الاوفيس بيلدينج بالنسبه للفايل والكمبيوتر روم لود بيزد اون انتسيبيتد اوكيوبنسي على التوزيع المتوقع. اللوبز بيديلك من 100 باوند بير سكوير فوت يقابلها 79 كيلو نيوتن بالمتر سكوير. الموضوع اللي يهمنا اللي هو اللود اند ريزيستنس فاكتور ديزاين LRFD، بيقول لك هي طريقه لحساب لتصميم المنشآت بحيث ان الابليكابل ليميت ستيت no applicable limit state is exceeded when the structure is subjected to all appropriate combination of factored load. ايه هو الليميت ستيت؟ بيقول لك احنا مش عايزين نتجاوز الليميت ستيت. الليميت ستيت هو الحاله اللي يكون فيها الاستراكشر او اجزاء الاستراكشر becoming unfit، ان هي غير صالحه لاداء وظيفتها. والليميت ستيت دي مكون من عده اجزاء، فجزء خاص بالسترينث ودي المعنيه بالسيفتي بالامان، and relate to maximum load carrying capacity، موضوع البلاستيك هنج والباكلينج ان شاء الله هنتكلم فيه. سيرفيسابيلتي اللي هي كيفيه ادائها للمهمه المطلوب منها، ودي بيخش فيها زي ما حضراتكم عارفين الديفليكشن. يعني مش معقول انه في منشأ تخش بتلاقي فيه اكسسيف ديفليكشن وباين فيه الترخيم في المباني. هي بتعتمد ال LRFD ان هو بيعمل سميشن جاما كيو، لابد انها تكون اقل من او تساوي فاي ار ان. الجاما اللي هي المعاملات اللي بتتضرب في الديد واللايف والويند والاجزاء الاخرى. الكيو اللي هي نفس الاحمال، يعني سواء كان ديد لود او لايف لود او ويند او ايرث كويك، اقل من او تساوي الفاي اللي هي معامل تخفيض السترينث في الار نومينال اللي هو النومينال سترينث اللي هي السترينث بتاع الماتيريال. يعني انا دلوقتي في التصميم بجيب اقصى حاجه نومينال سترينث بضربها في معامل التخفيض، حصل ضرب معامل التخفيض في النومينال سترينث لازم يكون اكبر من او يساوي القيم الالتيميت المحسوبه نتيجه رفع اللودز. هنبتدي نشوف الجداول مع بعض. انواع اللود، الديد لود يرمز له بالرمز دي اللي هو الويت اوف ذا ستراكشن and all other permanently installed features، كل الحاجات الدايمه اللي موجوده طول الوقت. اللايف لود اللي هي الحاجه اللي بتدي لك اوزان في اتجاه الجاذبيه في الجرافيتي، لكن هي اللايف لود دي متغيره لانها ممكن ما بتقعدش طول الوقت. includes the weight of people، الناس ممكن يكون غرفه ممتلئه بعد فتره الناس تمشي يبقى قيمه اللود اصبح متغير. الفرنتشر الاثاث، unmovable equipment and partitions. فبيقول لك ان ال دي تنقسم الى قسمين، اذا كتبت ال يبقى هي قيمه اللايف لود، اذا كتبت ال سبست ار يبقى اللي هي الاحمال اللي جايه على الروف. الرين بيرمز ليه بالرمز ار وطبعا اللي هو الامطار. السنو اللي هو الثلج اللي نازل على الاسطح. كابيتال دبليو ترمز الى الويند الرياح، والإيرثكويك يرمز لها بالرمز E. في حاجات بيسموها environmental loads اللي هي نتيجة ربنا سبحانه وتعالى خلقها، اللي هي نتيجة الأحمال جاية من البيئة. السنو اللي هو التلج بيقول لك in colder states snow loads are often quite important، لها أهمية كبيرة لأن 1 inch of snow is equivalent to the load of approximately نص باوند بير سكوير فوت، يعني الانش الواحد من التلج يعادل نص باوند بير سكوير فوت. but it may be higher or lower elevations when snow is denser. For roof design snow loads varying from 10 إلى 40 باوند بير سكوير فوت are commonly used. التلج طبعا هو بيعمل لود لما بيحصل له accumulation او بيكون في مشكله في نظام تصريف السقف. الامطار there are more severe problem
than rain loads on the usual situation may be reversed for flat roofs, particularly those in warmer climates. If the water on the flat accumulates faster, the result is called bonding. إذا حصل تجميع وإن كان معدلات التصريف أقل من معدل سقوط الأمطار، فبيحصل بوندينج أو تجمع في المية دي. طبعا بتعمل ديفليكشن للروف to this shape، يعني بتخلي السقف يبقى عامل زي الدش، زي الطبق. الويند لود بيقول لك انه عمل سيرفي، بحث ودراسه في خلال اخر 150 سنه reveals many reference structure failure caused by the wind، يعني دلل على وجود حالات كتيره جدا لانهيار نتيجه الويند. بيقول لك اهم حادثه كان سقوط تاي بريدج في اسكتلند في 1879 اللي تسبب في وفاه 75 شخص. الإيرثكويك من الأهمية أخذ عنصر السيزميك forces in the design of all types of structures. وهنا بيتكلم تاني عن الليميت ستيت اللي هي بتعبر عن الديسكريبشن للكونديشن ان الستراكشر فشل في اداء مهمته المنوط بيها، وانه في نوعين زي ما اتكلمنا برضو، يعني ده تكرار نفس الكلام، انه في نوعين، جزء خاص بالسترينث وجزء بالسيرفيسابيلتي. والسترينث بيشمل اللود كاري كاباسيتي، وده يعني المظاهر بتاعته بتحصل في الاكسسيف ييلدينج فراكشر والباكلينج والفاتيك اللي هو الكلال، and gross rigid body motion ان الجسم بيتحرك. السيرفيسابيلتي ليميتس البرفورمانس اللي تشمل الديفليكشن وظهور كراكس والسليبنج اند فايبريشنز والفايبريشنز الاهتزازات and deterioration. كل انواع الليميت لابد انها تؤخذ في الاعتبار انها لا تحدث في المنشأ. نبتدي بقى نتكلم بالنسبه للمعاملات. زي ما اتفقنا اول معادله اللي هي 1.4 دي، يعني الدي هنا موجوده ومفيش حاجه تانية جنبها، يبقى ودي الحاله لما بتحصل during construction انت لسه ما حملتش المنشأ. في حاله وجود الديد لود واللايف لود في المنشأ فبياخد 1.2 ديد لود زائد 1.6 لايف لود، ويجي عند السقف بيقول لك احمال السقف اللي هي المتوقعه اللي هي لايف لود بتاع الروف او السنو او الرين، بياخد الاكبر في دول 0.5 ال ار اور اس اور ار. دي الحاله الثانيه. طب الحاله الثالثه بيقول لك 1.2 ديد لود زائد 1.6، بياخد العناصر دي كلها يضربها في 1.6، وده هنا ظهر معانا الويند، والويند الاتجاه بتاعه في اتجاه الديد لود، بيعمل مقارنه. يبقى انا عندي هنا ديد ولايف وويند ولايف لود بتاع الروف، فبياخد 0.5 ال اور 0.8 دبليو ويعملها الحاله 4-3. يبقى انا عندي هنا دي تنقسم الى قسمين، بنشوف الاكبر من 0.5 ال زائد اور 0.8 دبليو وال 1.6 في الاحمال اللي واخد. الحاله الرابعه بيقول لك W is the direction of D، اللي هي W اللي هو الويند في اتجاه الدي، يبقى عندي 1.2 زائد 1.3 W زائد 0.5 L زائد 0.5 LR or S or R. دي حالة تانية. الإي في الدايركشن بتاع الدبليو دخل معانا الإيرثكويك لود، بس هنا بيبقى فيه بلس اور ماينس، مع وضد. فإذا كان مع فبتحط له إشارة البلس، وإذا كان ضد أو في العكس الاتجاه بتحط له إشارة الماينس. 1.2 ديد زائد أو ناقص 1 إي زائد 0.5 إل زائد 0.2 إس، اللي هي الكومبينيشن عندنا لايف لود وسنو وإيرثكويك وديد لود.
اخر حاله 0.9 دي زائد او ناقص 1.3 W or 1 E. وبيقول لك في اكسبشن ان اللود فاكتور ان ال combination اللي هي 4 3 4 4 4 5 shall be equal to 1 for garages. يعني المعامل اللي هو في 4 3 اللي هو البوينت 5 ال ده ممكن يتحول لواحد في حالة الجراجز أو الاريز occupied by places of public assembly فيها تجمع بكميات كبيرة. and all areas that life load is greater or and all areas إن اللايف لود بتاعها أكبر من 100 باوند بير سكوير فوت. وهنا الاختصارات ومعاني الحروف المستعملة والسيمبلز الجاما اللي هنشوفها بعدين، جاما والفاي والفاي اللي هي ريزيستنس فاكتور بتستعمل في ال ار اف دي، واما الجاما اللي هي السيفتي فاكتور بتستعمل في الطريقه الثانيه اللي هي اس دي. بالنسبه للديد واللايف والدبليو والحاجات دي مش شرط تكون لودز، ممكن تعبر عن مومنت او تعبر عن شير او تعبر عن تورشن. فممكن هو في المسألة يقول لك إن المومنت ديو تو ديد لود بيساوي كذا. إذا ما اداهالكش يبقى بتضربه في 1.2، أو يقول لك إن الشير اللي جاي ديو تو لايف لود كيو بيساوي كذا. إذا في اللايف لود هتضربه في 1.6 في الحالة الثانية. وممكن في المسألة يقول لك فاكتورد ديد لود كذا، يبقى هو خلاص اوريدي ضرب في الفاكتورز الخاصه بيه. ودي اللي هي واضحه زي ما قدام حضراتكم. note that D L W S are loads in general sense which includes bending moment, shearing or axial force and torsional moment. Sometimes these internal are called load effects. Thus the symbol D include dead load moment load. يعني اذا اداني مثلا يونيفورم لود عنده ديد لود، فباخد ده بضربه في 1.2 اداني اللايف لود، اقول زائد 1.6 لايف لود، اجيب الايه اللي هو الالتيميت لود، وارجع مثلا في حاله سمبلي سبورت اضربه اقول دبليو ال تربيع على 8 دبليو التيميت ال تربيع على 8. ده اذا ادهوني كلودز. كان زمان في الكتب لما حضراتكم تقروها في الطبعات القديمه كان المعاملات كانت 1.4 ديد زائد 1.7 لايف لود. وبعد كده في الرينفورسد كونكريت ديزاين نقلوها بقت الترنيت ديزاين، واللي تطرق اليها بصوره شرح طيب اللي هو الكتاب بتاع البروفيسور نديم حسون في الديزاين اوف رينفورسد كونكريت structures. المعاملات خفض السترينث اللي هي الفاي بتختلف حسب المنشأ بتاعك شغال فين. ففي حالة البيندينج مومنت فإن الفاي بتاعتك بتساوي 9/10، وفي حالة التنشن ممبر فراكشر ستيت 75 بيقول لك إن التنشن ممبرز اليلدينج اللي هي 0.9، التنشن الفراكشر 75، الكومبريشن في حاله العمدان بياخد 85%، البيم فلكشر اند شير بيمز سبجكتد لفريكشر اند شير. يبقى عندنا التنشن في حاله اليلدينج 9/10، وال9/10 الثانيه في حاله البيمز اللي هي سبجكتد لبندنج مومنت وشيرنج فورس، والفاستنس اللي هي وسائل التثبيت 75%. الطريقه الثانيه اللي هي allowable strength design method بيسيب الاحمال زي ما هي، الديد واللايف والويند بس بيجي بدل ما بيضرب في معامل الفاي اللي احنا كنا بنقول عليه 0.9 بيضرب في النومينال، بيجيب النومينال ويقسمها على معامل اللي هو اللامدا زي ما قلنا لحضرتك اللي هو السيفتي فاكتور. الجزء الخاص بالاي بي سي 16 ايكويشن 8، السيجما جاما دي بيساوي الديد لوحده، دي اول حاله. الحاله الثانيه ديد زائد لايف زائد الاتش. الاتش هنا اللود ديو تو لاترال بريشر، والجاما دي السيجما جاما دي هي الديد زائد نفس المعاملات اللي هي اللود لايف لود بتاع الروف،
او السنو او الار زائد الاتش اللي احنا قلنا على اللود ديو لاترال بريشر. الحاله الرابعه ديد زائد 75% لايف لود زائد اتش الهوريزونتال ايرث بريشر زائد 75% ال ار اور اس اور ار. ادي كل الحالات بتاعتنا الخاصه بالاي اس دي. اذا رسمنا جراف العلاقه بين الديسبيسمنت واللود، فان اذا كان النومينال ريزيستنس يرمز له بالرمز ار ان، فانت بتيجي في حاله ال ار اف دي بتضرب في معاملات الفاي اللي هي 0.9 0.75 اللي احنا شفناها، فكأن انت النومينال بتقلله بالقيمه دي اللي هي فاي ار ان. اما في حاله الاي اس دي فان انت بتقسم على المعامل اللامدا اللي هو القيم اللامدا ب 1.67 في حاله الفليكشر، 1.5 في حاله الشير، وفي حاله الشير ان اول كونديشنز 1.67 والكمبريشن 1.67 و 1.67 في التنسايل ييلدينج يساوي 2 في التنسايل فراكشر و2 في الشير رابتشر اوف بولز. فانت الجزء ده بيبتدي الاول كخط مستقيم، فانت كانك شغال في المنطقه اللي هي بتاعه من اول الزيرو لغايه الييلد ستريس في الجزء المستقيم. فهنا الاي اس دي هو عباره عن ار نومينال مقسوم على اللامدا. ايه العلاقه بين اللامدا والفاي؟ بيقول لك عاده العلاقه بين اللامدا والفاي انه 1.5 على الفاي بيساوي لامدا. فمثلا على سبيل المثال اذا كان عندي الفاي 9/10 في حاله البندنج، فان 1.5 على 0.5 على 0.9 هتديني 1.67 اللي هو المعامل بتاع البندنج اللي بستعمله. ده في حاله اذا كان اللايف لود بيساوي 3 امثال قيمه الديد لود. هنتطرق الى مساله هنحلها ان شاء الله، نشوف المعاملات بتاعتها باستعمال ال ار اف دي وباستعمال الاي اس دي. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.